شكون اللي فيكم ما مريضش؟ شكون اللي فيكم ما كيكحبش؟ شكون اللي فيكم ما فيهش ضيق في التنفس؟ شكون اللي فيكم ما طالعاش ليه الحراره؟ يعني متفقين كلشي مريض، كلشي كيكحب. اي بيت دخلتي ليه كتلقاي اما الاباء مرض اما الوليدات مرض. اليوم اصحاباتي جبت لكم السيرون اللي تصايبوه غير في البيت ديالكم، اي طبيعي بمكونات بساط. غير شاهدوا الفيديو من الاول للاخير باش تستافدوا من الفيديو وديروه حتى نتوما لوليداتكم كما درتوا انا لوليداتي. الصراحه ولقاو عليه واحد الراحه اللي هي صراحه زوينه بزاف. انه البنات هاد السيرو هذا والله الا رائع، غير نوضوا تشجعوا وديروه لوليداتكم وليكم نتوما وشربوه. الصراحه والله الا غتستنفوا بالجسم ديالكم وخصوصا البنات في هاد الوقيته هذه. الصراحه نسيت ما سلمتش عليكم. السلام عليكم وكي دايرين؟ لاباس عليكم اصحاباتي؟ الصراحه راه كلكم عزاز وغاليين على قلبي بزاف بزاف، كنبغيكم وكنحماق عليكم. الصراحه غندوز معكم لهاد السيرو. هاد السيرو كما قلت لكم انا هو راه مصايبه لوليداتي، ما كيخطانيش خصوصا في هاد الوقيته ديال الشتاء والبرد، ما كيخطانيش من البيت ديالي. انا دايره في هاد القريعه وتنعطيه لوليداتي. الصراحه البنات غندوز معكم المكونات باش ما يجيكمش اصحاباتي الفيديو طويل. اول البنات مكونات غيكونوا عندنا ها نتوما. بعدا غنجيبو انا باش نمشي معكم ما تغلطوش، يعني تكثروا مثلا في المقادير او شي حاجه. غنمشي معكم تدريجيا. كناخذوا كاس ديال العنبه بحال ما هذا، كلشي عارف كاس ديال العنبه، حيت كاينين تمويمات اللي كيتبعونا خاصنا نعطيهم كلشي بالعبار. اول حاجه البنات كناخذوا ها نتوما جوج فصيصات ديال الثوم. كاس ديال العنبه ماشي العماره على حد هنا كنديروا فيه جوج فصيصات ديال الثوم فقط. البنات كنمعكوهم او كندقجوهم شويه غير تحليهم هاد القشره. انا البنات هاد القشره رانا غاسلاها يعني نقيه، ما عندكم مناش تخافوا منها. وغسلوهم ونشفوهم ومعسوهم بحال ما هكا غير تطرطقوا شويه. عندنا جوج فصوصات ديال الثوم في كاس تقريبا غيجي قريب للعمار. عندي البنات جوج عويدات ديال القرفه. ها انتم البنات انا غنمشي معكم دقه دقه باش تفهموا وما تزيدوش في المقادير. انا كنقولها لكم غديروا جوج ديال القرفه. نتوما مزيانه، القرفه رائعه. عندنا البنات جوج حبات ديال كعقله. ها نتوما ها هي شفتوها جوج حبات. عندي البنات واحد فليفله سودانيه. الصراحه كانت هي ها نتوما البنات انا راه شقيتها من الوسط. ها نتوما كنزيدها هنا في هذا الكويس ياك. عندنا البنات الصراحه مكونات اللي هما تا هما خصهم يكونوا تا هما عندنا حاضرين وخصنا نزيدوهم هنا. يعني كما قلت لكم نمشيو في المكونات ديالنا دقه دقه، يعني حتى شي حاجه ما نزقلوها وحتى شي حاجه ما نزيدوها من روسنا. كما قلت لكم نمشيو مع المكونات ديالنا او الاعشاب ديالنا حاجه بحاجه ونعرفوا شنو كنديروا وما نزيدوش وما نقصوش. المكونات البنات الثانيين اللي غنزيدوا في هاد الكاس ديالنا اللي غنصايبوا هنا البنات. عندي الجنجبيل او سكينجبير هانتوما مطحون. هذا البنات خصكم الا بغيتوه باش تكونوا يعني مرتاحين فيه غتمشيو هاد العطار وتشريوه من عنده وتمسحوه مزيان وتعطيوه يطحنوا لكم تجيبوه جديد. غندير البنات معلقه صغيره بهادي كما كتشوفوا. غندير معلقه صغيره هنا في هاد الكاس ديالي. ثاني مكون اصحاباتي اللي هو حتى هو خصو يكون عندنا هو الحبه السوداء. ها هي البنات كما كتشوفوا هاد الحبه السوداء حتى هي انا راه منقياها. غندير منها معلقه صغيره. ها نتوما راه غير ماشي ديك المعلقه، راه كاينه المعلقه المتوسطه وكاينه المعلقه الصغيره وكاينه الصغير. حنا كنخدموا بديك الصغيره كاع. ها نتوما معلقه كنزيدها. عندي البنات الزعتر ها نتوما حتى هو كنزيد منه معلقه صغيره. ها نتوما هادو هما البنات المكونات ديالي ديال هاد السيرون اللي قلت لكم غتشكروني عليها البنات. يعني عندنا كامل هاد المكونات هادو. غنجيو البنات غنزيدوا عليهم الصراحه الزيت اللي هي زيت رحمه وشفاء سبحان الله لجميع الامراض، هي زيت الزيتون. هانتوما البنات غنزيد هنا
ها نتوما حتى نقربوا للعماره وكنحبس. ها نتوما هي هادي شتوها، قربتوا للعماره وكنحبس. ها هو هذا. ها نتوما البنات، ما نقولش لكم البنات، اقسم بالله الا هاد الوصفه هادي رائعه البنات. الصدر، البروده اللي كتكون كطلع لهم السخانه، اللي كيمرضوا لهم مفصلهم الحنجره، الصدر، دقه بطله، لا الوليدات ولا الميمات. الصراحه ديال الله انا كما قلت لكم ما كتخطانيش. ها نتوما هادي البنات كتجيبوا واحد القرعه، ياك بحال ما هادي، وكديروا حتى انا موجده لوليداتي وهذا، كتخليوه كيبات ليله كامله. ها نتوما البنات كيبات ليله كامله، من بعد كتصفيوه من هذا كامل، كتصفيوه نهائيا ما تبقى فيه حتى شي حاجه. كتجيبوا الصفايه وكتصفيوه وكتاخذوا غير الزيت حتى كيبات البنات ليله كامله. ملي كيبات ليله كامله كيطلقوا لنا دوك الاعشاب ديالنا كامل فيه، كنصفيوه وكنديروه في هذه القريعه هذه، وكنبداو في الاستعمال ديالو. اشنا هو البنات الاستعمال؟ الطريقه ديالو كناخذو، انا بالنسبه ليا الصراحه لوليداتي باش كيشربوه ليا دغيا، اما انا بغيت نشربو انا الصراحه كندير معلقه كبيره في الصباح، ومعلقه وسط النهار، ومعلقه يعني 3 المرات بالنسبه للناس الكبار. بالنسبه للوليدات كندير لهم غير معلقه يعني صغيره كافيه. انا الصراحه باش ياكلوا وليداتي باش الوصفه تكمل خصنا زيت عفوا العسل الحر. عسل حر، ها نتوما البنات راه انا سبق لي وريتكم الطاسه. صراحه عسل حر اش كنجي كندير نص معلقه عسل حر مع زيت هاد السيرو اللي صايبت بحال ما هكا. كندير شويه هكا هنا، اللي عنده وليدات صغار كيلقى معاهم مشكل باش يشربوا ليه بالمعلقه، تيبقاو يحزروا فيهم. هذا يا ربي كديروه هنايا صافي، وكتجيو كتجبدوا بحال ما هكا القرعه كتحلوها وكتجبدوا منها بحال ما هكا وكتخشيو الوليدات ديالكم. يعني مقدار معلقه صغيره، يعني ما تفوت ماشي وليدات كاع صغار، من فوق 5 سنين يعني. وكتعطيهم. انا ولدي راه عنده تبارك الله 9 سنين، والله ما يبغي يشرب ليا في المعلقه، ما يبغيهاش نهائيا. خصني ندير ليها هكا كيشربها نيشان، كيقول لك خصو ما يجيش ما يذوقش بنسالو نيشان يمشي ليه في القرجوطه ديالو. اما حنا تبارك الله راه حنا واعيين وكبار كنشربوا بالمعلقه الكبيره. وكديك المعلقه الكبيره كنديروا فيها نص معلقه ديال العسل وكنعمروها وكنشربوها حنا الكبار 3 المرات فينا. وبالنسبه للوليدات كما قلت لكم ديروا لهم غير المعلقه صغيره وديروا لهم فيها شويه العسل. يعني كما قلت لكم ناكد عليكم يكون عسل حر، الا ما كانش عسل حر بلاش باش تكمل الوصفه. هادشي علاش هاد السواد او هاد انتيبيوتيك الصراحه والله الا غزال وفن البنات للصدر والجسم ديالنا كامل، حتى بالنسبه للناس اللي كيصدعوهم المفاصل ديالهم. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمناكم بارطاج مع الاصحاب والاصدقاء باش تهم الفائده على الجميع. وشكرا لكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. واكتبوا لي اي حاجه حبيتوها او اي وصفه بغيتوها. وشكرا لكم والسلام عليكم.